الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة، أسأل الله المنان بالجلال والإكرام الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان أن يجمعني وإياكم في دار كرامته ومستقر رحمته مع الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يجمعنا وإياكم مع محمد صلى الله عليه وسلم فيسقينا بيده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. وأسأل الله ذو الجود والكرم والإحسان أن يجزي المثوبة لمشائخنا الذين جمعونا بكم، كما أسأل الله باسمه العظيم ووجهه الكريم أن ينجينا وإياكم من النار، وأن يجعلنا وإياكم من أهل لا إله إلا الله، ويحيينا عليها ويميتنا عليها إنه على ذلك قدير. أيها الأحبة، حديث أريد أن أحدثكم إياه، لكن هذا الحديث الذي أريد أن أحدثكم عنه حديث لا تنقصه الصراحة. لن أتحدث معكم في هذا اليوم عن قصة سمعتها أو كتاب قرأته أو شخص حدثني، لكنني لن أتحدث معكم في هذا اليوم إلا عن كل شيء وقفت عليه بنفسي وشرفني الله جل وعلا به، وأكرمني بأن أحلت كل ما تكلمت به بقلمي هذا ورفعت أوراقه إلى ولاة الأمر. الأمر الثاني، أريد أن أتحدث عن هذا المسخ البشري، هذا القزم. نحن وإياكم فنقلل هذا القليل ونقزم هذا القزم ونقول له كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم لما جاء إليه ذاك الصحابي يقول: يا رسول الله، إنا كنا نأتي الكهان. قال: لا تأتيهم. قال: يا رسول الله، هم يتحدثون عن شيء من الغيب، يذكرون لنا بعض الأشياء الغيبية. فالتفت إليه النبي صلى الله عليه وسلم مقررا التوحيد في قلبه، معلما له أن الله هو القوي العزيز، فقال له صلى الله عليه وسلم: هم ليسوا بشيء، ما عندهم شيء. ثلاثة، نريد أن نتحدث عن هذا المسخ، عن أحواله، ونكشف أستاره، ونبين أنه ليس بشيء، وإن تحدث عنه من تحدث أنه يفرق بين المرء وزوجه، وأنه يصرف، وأنه يعطف، وأنه يقتل، وأنه يؤذي، إلا أن ذلك قد قرر في كتاب ربنا جل وعلا، فقال: قوم في كتاب الله: يا أيها الساحر ادع لنا ربك. لأنه كان عند السحرة، كان السحر عند كثير من الناس أنه عظيم، ولا أدل من ذلك إلا لما عجز فرعون ذلك البائس المسكين يعني لما عجز أراد أن يرتبط بأولئك السحرة حتى يزيلوا موسى عليه السلام. لن أتحدث معكم أيها الأحباب عن حكم الله ورسوله في السحر، وأن السحر كفر، وأن الساحر كافر بنص كتاب الله جل وعلا، لأن هذا أعتقد اعتقادا أن الحاضرين هنا في هذا المكان يعتقدون حرمة الساحر، وأنه لا يفعل السحر ولا يذهب إلى الساحر ولا يؤمن به ولا يلجأ إليه إلا من خلا قلبه من الإيمان واستهوته الشياطين. وإن كنت يجب علي أن لا أتحدث بين يدي مشايخ جالسين وأن أكون مستمعا، لكن عزائي في هذا الأمر هو ذلك الهدب الصغير الذي جاء إلى ذلك الملك النبي الكريم قال: جئتك من سبأ بنبأ يقين. ولعل الله جل وعلا يقول: ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين، ولعلي حينما أتذكر ومشايخي يسمعون أن يصوبونني ويسددونني. فما جئت اليوم عند أحبتي في هذه البلاد الطيبة المباركة إلا لأتعلم ولنذكر بعضنا بعضا، ولنسدد بعضنا بعضا، ولنستفيد من مشايخنا وأحبابنا. أيها الأحبة، الساحر ضعيف، فالله جل وعلا يقول عن من يستعين عنه الساحر. الساحر يا إخوان لابد أن نعرف قبل الحديث في هذا الأمر أنه لا يمكن يتم السحر بالساحر إلا بقرابين يتقرب بها إلى الشيطان الرجيم. هذا واحد، ولابد أن تكون عندنا قاعدة قبل الدخول والحديث عن هذا الأمر. لا يمكن يتم السحر للساحر إلا بقرابين يتقرب بها إلى الشيطان الرجيم. واحد، وما فيها أحبابي
سحر أبيض ولا في سحر أسود. السحر ملة واحدة والكفر ملة واحدة، من عهد لبيد بن الأعصم إلى عهد سحرة موسى سحرة فرعون إلى هذا الزمان واحدة، حذو القبة بالقبة، ما في فرق بينهم. الأمر الثاني، ماذا يريد الساحر أيها الأحباب؟ وماذا يريد منه الشيطان؟ مسألتان مهمة جدا يجب أن نعرفها. الساحر لا يريد إلا مسألتين قررها ربنا جل وعلا في كتابه: المال والرفعة. ولذلك قررها ربنا جل وعلا في قصة سحرة فرعون، قالوا إن لنا لأجر. فرعون داحية وخطير، قال وإنكم لمن المقربين، لأن يعرف أن الوجاهة عندهم لها مقام. طيب ماذا يريد الشيطان من الساحر؟ لا يريد إلا شيء واحد: أن يعبد العبادة لغير الله فيجلب لهم غضب الجبار يوردهم إلى النار فيكونون معه سواء، نعوذ بالله من النار. الأمر الآخر هو أننا نقول أن الساحر ضعيف حتى وإن بلغ ما بلغ، لأنه لا يمكن أن يتم السحر للساحر إلا بالتقرب إلى الشياطين. والله جل وعلا يقول عن هذا الذي يستعين به الشيطان، قال إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فالشيطان ضعيف والساحر يستعين بضعيف، إذن هو أضعف منه. ما في أحد يستعين بمن هو أقوى من أضعف منه، يستعين بمن هو أقوى منه. فالشيطان ضعيف والساحر ضعيف، والذي يلجأ إلى الشيء الساحر لأجل أن يسحر زيد أو عبيد هو أقل ضعف، فهم ضعف مضاعف. ومن ذلك الضعف حديث النبي صلى الله عليه وسلم، قال صلى الله عليه وسلم: من تصبح ب7 تمرات من عجوة المدينة، وفي رواية من تمر، لا يضره ذلك اليوم سم ولا سحر، لا يضر ذلك اليوم سم ولا سحر. ولعلي أيها الأحباب أقف معكم وقفة في قضية التمر وأثره. كنت أنا وبعض إخوانكم من الدعاة إلى الله عز وجل ذهبنا إلى أدغال أفريقيا اللي دعوة إلى التوحيد مع بعض المشايخ، وكان هناك مجموعة من السحر الخطيرين الحقيقة اللي دار بيننا وبينهم يعني نقاش ومناظرة، حتى من الله عز وجل عليهم بأنهم شهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وأخرجوا أسحارهم وتابوا إلى الله عز وجل. ونحن راجعين الحقيقة نزل علينا الأمطار فسقط السيارة في بحر، فكنا نزلنا الحي وبدأنا نحفر في الطين، وفي أثناء الحفر يا أخوان لدغت. أنا أحدثكم عن نفسي لدغت. فقلت لي بعض المشايخ طلاب العلم معي: قلت يا أخوان تراني ورست، أنا ملدوم، لكنني أبشركم بشرى أنه صح الخبر عن سيد البشر فداء أمي وأبي وروحي والناس جميعا أنه قال: من تصبح ب7 تمرات من عجوة المدينة، وفي رواية من تمر عامة، لا يضر ذلك اليوم سم ولا سحر. وأنا أبشركم أني قد تصبحت ب7 تمرات فلن يضرني شيء بإذن الله. والله يا أخوان تجمع السم في رجلي وبدأ يهتز رجلي وهز رجلي أنا مثل ما تهتز هذه الجوة بداخلها الماء، حتى بقي ساعة ونص وكأنما نشأت من عقاب، ما فيني ولا شيء. هذا صح الخبر به عن سيد البشر صلى الله عليه وسلم. إذن 7 تمرات تأكلها، تقول بسم الله ثم ترمي نواها. لا يضرك سحر الساحر ولا تعامله مع الشياطين حينما تقول بسم الله وترمي ذلك النواة. قد يسأل سائل يقول بالنواة: في أحد يأكل تمر بنواة أو أحد يستعمل التمر بنواة؟ نعم. جاء رجل للنبي صلى الله عليه وسلم مفقود، قال: يا رسول الله اشكي ألما بصدري. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إنك رجل مفقود، فخذ 7 عجوات فدكها بنواها ثم استخدمها. أمره بأن يستخدمها. ذاك المفقود الذي يشتكي ألما من قلبه ومن صدره أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يستعمل 7 عجوات بنواها. أما ذاك القدم الصعلوك لا يستحق أن تأكل 7 تمرات بفضلها، بل تأكل 7 تمرات مسميا بالله ثم ترمي الفضل، لأنه لا يستطيع، لأنه ضعيف. أيها الأحبة، خلونا نتحدث. نحن اتفقنا نحن وإياكم أن نتحدث عن هؤلاء السحرة وأنهم أشرار، وأنه لا يمكن أن يتم السحر للساحر إلا بقرابين يتقرب بها إلى الشيطان. وأعظم القرابين التي يتقرب بها إلى الشيطان هو الشرك بالرحمن ثم إدلال كلامه جل في علاه. لعلنا نحن حينما اتفقنا نحن وإياكم أن نتفق
نطرح شيئا من أفعاله، لأننا اتفقنا أننا في هذا المكان نقسم هذا الكتب ونقلل هذا القليل لهدف نريد أن نتحدث عنه بعد قليل، وهو أننا نريد أن نتحدث عن هذا الرجل الذي هو اليد اليمنى للشيطان الرجيم والمعين الأول للشيطان الرجيم. لكن خلونا نشوف نماذج مما يفعله الشيطان، ولعلي أطرحكم على شيء وقف عليه إخوانكم من رجال الهيئة وكان قريبا، لكن لعلي يعني أعرضه عليكم وأترك التعليق بعد العرض عليه. إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر جاءتنا إخوان إخبارية في رجل في مقبرة قديمة في الحي، وفي رجل يسكن في شقة وكان ينظر إلى الشقة وإذا رجل يحفر عند القبر عند رأس القبر ثم وضع شيئا ثم بلغ عنه وجئنا لهذا المكان وحضرنا هذا المقبرة، حضرنا المكان اللي عند القبر وأخرجنا عملا سحريا كان يدفنه هذا الرجل. حاولنا نبحث عن هذا الرجل لكننا ما عرفنا مكانه، وبفضل الله عز وجل بدأنا نتحرى عنه، إلا أنه جاءنا رجل قال يا جماعة أنا أرى رجل يأتي في هذا المكان أفريقي ويرمي في داخل دور بلاعة أكرمكم الله بيارة أشياء يرميها أكياس ويرمي بعض الأشياء الموجودة، وأنا ما أعرف الرجل لكن أتوقع أشوفه يطلع من هذا المكان ومن هذه الجهة، لكنني ما أستطيع أن أوصف لكم المكان الذي يخرج منه. بفضل الله عز وجل تم التحري عن هذا الرجل من بعد صلاة العصر أو من قبيل صلاة العصر إلى الساعة 11 ليلا، وبفضل الله ما جاء في الساعة 11 ليلا إلا وهو مقبوض عليه من قبل إخوانكم من رجال الهيئة، وتوجهنا إلى المكان البلاعة البيارة هذه الموجودة، والحقيقة أننا فتحناها لنبحث عن ما هو موجود في هذا المكان. طبعا هذا شيء يمكن قال الأطفال ما اطلع عليه، يعني عندكم واضح الآن إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يبحثون أكرمكم الله في هذه غرفة التفتيش غرفة المجاري، يبحثون عن يعني شيء الأشياء التي الحقيقة ألقاها هذا المجرم. كان الإخوان يبحثون بهذه الأشياء يحاولون يطلعونها بالكريك وبالشوكة هذه، لكن في فتحة مثل ما تشاهدون للمجاري موجودة هنا. خشي الإخوان أن الأشياء الموجودة هنا مع تحريكها أنها تدخل، وإذا دخلت ذهبت بعد استطاع الإخوان على إحضارها. فأنتم كما تشاهدونها الآن الفتحة الموجودة. خشي الإخوان فما رأوا الإخوان طلعوا كيس زرقاء، كيس صغيرة بلاستيك فيها قصاصات أوراق دخلت فيها المياه ما ميزوها الإخوان، فاتفقوا الإخوان أنه يعني يحتسب الأجر أحد الإخوان وينزل في دورة المياه في أكرمكم الله في البلاعة المجاري، فنزل أحد إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر كما تشاهدون ليستخرج الشيء اللي موجود في داخل هذه المجاري. الآن هو يستخرجون هذا الشيء الموجود، أنتم تشاهدون هؤلاء السحرة يا أخوان ماذا يفعلون، وهؤلاء الذين يتعاملون مع السحرة المجرمين. الآن إخوانكم يخرجون الشيء اللي موجود اللي بالفعل بلغ عن ذاك الرجل، ونحن نعرف هذا الرجل أنه قام بدفن بعض الأشياء. الآن إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف يستخرجون الطامة الكبرى والجريمة النكراء، كتاب الله عز وجل يرمى في المجاري وفي دورات المياه. يا أخوان والله ما في ساحر علوي ولا في ساحر سفلي، والله ما في ساحر عند السحر الأبيض وواحد عند السحر الأسود، والله يا إخواني ما في أحد يفك والثاني يعقد، والله ما في ساحر يفعل أفعال خيرة والثاني يفعل أفعال شريرة، السحر بالله واحدة. والله ما يمكن يتم السحر للساحر إلا بقرابين يتقرب بها إلى الشيطان الرجيم، يخرج للناس أحيانا بظاهر الصلاح والاستقامة، أما إذا خلا بمحارم الله انتهكها. هذا كتاب الله عز وجل كما تشاهدون أعظم دليل على ما يفعله السحرة والأشراف بكتاب ربكم الرحمن. هذا كلام الله يا أخوان. الذين يفتون بجواز ذهاب فك السحر عند الساحر
يا إخواني والله ما يفك السحر الساحر. تجربتي أنا في هذا الباب طويلة، والله ما وجدت ساحرا يوما من الأيام فك سحرا أو عالج مريضا أو لجأ إليه شخص ليعالجه وقام بهذا العلاج ومن دون أن يكفر بالرحمن أو يعمل عملا في شيء من الشيطان. أنا سأعرض عليكم، يعني سأخذ بعض اللقطات وأنوعها لكم حتى يكون حديثنا. أنا ما ودي يكون حديثنا معاكم يا إخوان ونقعد نتحدث عن قضية حكم السحر في الإسلام وأنه لا يجوز وحد الساحر ضربة بالسيف وأن قتله كذا، لكن نريد أن نعرف بعض العروض ونرسل بعض الرسائل التي نستفيد منها حتى نصل إلى حقيقة أولئك المجرمين. طيب يا إخوان، الآن يا إخوان خلونا يعني نشاهد نحن وإياكم لأحد السحرة اللي الحمد بفضل الله عز وجل امرأة تبررت من ذاك الساحر. الآن أخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر نشوف يا إخوان أنهم هؤلاء وإن فعلوا ما فعلوا إلا أنهم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. الآن أيها الأحباب خلونا نشوف ساحر، رجل امرأة تضررت تقول أنا متبررة وتضررت الحقيقة من ساحر من هؤلاء الساحرة وأسرف كثير، وأنا يا جماعة تائبة إلى الله من التعاون معه ومستعد بالدلالة عليه. الآن أخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الآن يعني تشاهدون قضية قبض على ساحر واضحة أمامكم. طبعا أنا ما أعرضكم قضية الضبط والقبض لا، لكنني بوريكم نموذج من النماذج أنهم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها كيف. هذا الرجل أنتم تشاهدون حدث ما تنفعه شياطينه، وبفضل الله عز وجل سأريد لكم بعض القصص عن بعض هؤلاء الساحرة الذين سقطوا وكيف سقطوا. الآن إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يتابعون الوقت يعني يتابعون الرجل الآن حريص في مكان عام في أزحم الأماكن في مدينة الرياض. يتفق معه طبعا هذا صاحب الليموزين والتي تابت إلى الله عز وجل وجاءت تائبة منيبة إلى الله عز وجل ومحتسبة الأجر في الإبلاغ عنه. دخل عندنا الآن وركب مع السيارة على مرأة ومشاهدة من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، واتفقنا معه أنه يصرف امرأة عن زوجها ويعطف امرأة أخرى إليها أبى استعدادا مقابل مبلغ من المال. الآن هو يعني يعد لها السحر يسلم لها الأعمال السحرية كما تشاهدون، وأخذ مبلغ من المال بكل حذر. الحقيقة إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الآن يرصدونه ويراقبونه، وبفضل الله عز وجل المنطقة كلها اللي هي موجودة فيها أول شيء احنا مستعينين بالله عز وجل متوكلين عليه محيلين حولنا وقوتنا إلى الله عز وجل، لأني أريد أن أقص لكم قصة إذا أحال الإنسان حوله وقوته إلى غير الله عز وجل خذل وسقط، ونحن ما لنا حول ولا قوة إلا بالحي الذي لا إله غيره القوي المتين. لأن إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يتابعون وأنتم تشاهدون الآن يتحرك، وأخوانكم يتابعون الآن اللي بسيارة واللي على أقدامه واللي في البقالة واللي يتابع من بعد. لأن إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بعد أن أعطيت الإشارة الحقيقة بالقبض على هذا الساحر إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يقبضون عليه وتسكر عليه سيارات هيئات إخوانكم من هيئات الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يقبضون على الساحر. ليست القضية في قضية كيف الإخوان يقبضون. الحمد لله إخوانكم من رجال الأمن والشرطة والبحث العامة والبحث الجنائية لهم جهود جبارة في القبض على المجرمين والحرامية والإرهابيين، وحدث بما تشاء من كل مجرم يريد الإضرار بهذه البلاد وبأمنها وباستقرارها. نحن القضية أنا ما يعني عرضت لكم هذا العرض لأجل تشاهدون كيف رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يقبضون، لكن بعد ما ألقينا القبض على هذا الساحر الذي يصرف ويعطف قال لي يا أخي كريم شوف وقف، أنا سأرشدك على كبير الذي علمني السحر، والله إنك ما أنت مصدقني، وأنا سأدلك عليه لكنك لم تصدقني، وبدلك على مكان. أنا المكان الذي أعرفه ترى هذا الرجل يكون في مكان في المسجد يبقى بعد صلاة العشاء لمدة ساعة ونص يتعبد،
ويخرج للناس بظاهر الصلاح والاستقامة والولاية والكرامة وأنه من العباد الصالحين، لكن أقسم بالله أن هذا الرجل إذا خلا بمحارم الله انتهكها. لا تسأل عن الذبح لغير الله، لا تسأل عن الفجور، لا تسأل عن الكفر بالله عز وجل ماذا يفعل هذا الرجل. والله احنا بين مصدقين ومكذبين انتقلنا معه وهو عندنا كاذب، انتقلنا معه وبعد أن خرج هذا الرجل الحقيقة راقبناه، وهو الآن قد يكون بعضكم شاهد الحقيقة. الآن أخوانكم من الرجال قبضنا عليه بفضل الله وقلنا يا أخي الكريم هل هذا الكلام صحيح؟ وفتشنا بيته وأخرجنا الأشياء اللي موجودة عنده يا أخوان من أعمال السحر. قلنا له صف لنا سحرك وطريقتك في السحر. قال طريقتي في السحر كالآتي: أنا أكسو الجدر كما تكسى الكعبة، ثم أفرش فرشة حمراء، والفرشة الحمراء أنا بيكم تركزون عليها عشان احنا نبغى كيف نحذر الناس من فالنتاين اللي يسمونه عيد الحب وغيره، وكيف نربطه بالأعمال السحرية. وقال وألبس ملابس حمراء بطريقة معينة، ثم أذبح ديكا بصفة معينة، ثم أشعل بخورا، ثم بعد هذا بعد ما أفعل هذا البخور نحن طبعا منعناه أن يذبح لغير الله عز وجل، لأنكم ما يخفى عليكم أيها الأحباب أن الذبح لغير الله شرك بالله عز وجل. والله عز وجل أمر نبيه قال صل لربك وانحر. النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ذبح لغير الله لعن الله من ذبح لغير الله. قال أذبح ديك، نحن منعناه من الذبح لغير الله. قلنا ليش ديك؟ قال لأن الديك ينادي بالصلاة، لأن الديك يرى الملائكة، لأن الديك الحقيقة يعني يؤذن للصلاة، ولأنه يرى الملائكة ونحن نذبحه نكاية به وقربان للشياطين. يقول أذبح الديك ثم أجعل يطير فتطش دماء في الستر اللي موجودة اللي أنا وضعتها على الستر. يقول وقبل هذا لابد أن أذل نفسي وأهين نفسي فأبخر أبخرة معينة بطريقة معينة، ثم يقول إذا بخرت بهذه الأبخرة المعينة يقول أجيب هذا الصوت وأجب، يقول ثم أضع طبعا بفضل الله عز وجل يا اخوان هذا الرجل احيل الى المحكمه العامه للنظر في قضيه قتله. يا اخوان الله جل وعلا يقول من يهن الله فما له مكرم. انا والله قعدت يا اخوان 3 أيام والله جنوبي تعورني وانا ما جاني الكرباج ما جاء في جلدي، لكن 3 أيام جلست مريض والله اني احس جنوبي تعورني يا اخوان. هذا الرجل قلت له كيف؟ قال لا هذا جد بس اوريك كيف انا اجد نفسي، لكن ما يرضى مني الشيطان حتى أجد نفسي كالثمار حتى يخرج الدم مني، أحتكر نفسي وأمتهن نفسي ثم أجعل هذه الدماء. يقول بعد أنظر الديك تشوفون الآن يشيروا على أماكن الدماء التي ذبحها للشيطان قربانا. يقول وبعد هذا أقوم بالسجود لغير الله عز وجل، نحن منعناه أن يسجد لغير الله. قال ثم بعد ذلك أنام نومة الذليل بين يدي سيده دالا نفسي منكسرا بين يدي سيدي، وأصلي له وأسجد له سجودي كما أسجد للصلاة في المسجد وأخادع به الناس، أسجد له الشيطان قربانا واحتكارا للرحمن جل في علاه. يقول بعد هذا يقول أنام نومة الذليل، هذه النومة التي أنامها تأتيني بعدها الشياطين ثم تطلب مني أن أفعل أيضا بعد أن أفعل هذه الكرابين أن يعني تملي علي ماذا أريد من قضية الصرف والعطف والإيذاء والتدمير والإفساد أو فعل كل ما هو أفعله من قضية بعض الأعمال. طبعا الآن هو يصف لنا بعض الأعمال التي يفعلها بعد ذلك. طبعا يقول بعد هذا وبعد أن أطمئن بعد أن أجد نفسي وأتأكد من أن هذه الدماء التي ذبحتها لغير الرحمن بدأت هذه الستر، يقول أسجد سجودا لغير الله عز وجل إلا أن نحن منعناه أن يسجد لغير الله. يقول ثم أجعل هذه الخرقة الحمراء ثم أنام عليها، يقول قربانا للشياطين وكفرا بالرحمن الرحيم. يقول فإذا نمت جاءتني الشياطين. طبعا يا أخوان الآن هذه الخرقة الحمراء سوف أعرض عليكم أنا لقطة أخرى إن شاء الله لعمل سحري. ما المقصود بهذه الخرقة الحمراء؟ لماذا الخرقة الحمراء؟ يقول أنا أنام بهذه الصفة وبهذه الطريقة نومة الذليل بين يدي سيده. يقول فتأتي تتنزل عليه الشياطين فتحقق لما أريد من صرف وعطف وإيذاء وإفساد وتفريق بين الناس.
يقول أنام الليل كله بهذه الطريقة، ما أستطيع أن أنام على ظهري لأن ظهري كله ملتهب من قضية جلد بالكرباج، هذا ما أستطيع. طبعا هذه يا أخوان قضية من القضايا التي يدلكم فيها ماذا يفعل السحرة إذا خلوا بمحارم الله. والله إننا ما قبضنا عليه أيها الأحباب إلا بعد أن خرج من صلاة العشاء بفترة من الزمن. حتى لما قبض الرجل في نفس حي استعجب على الحي، وش فيه هذا الرجل؟ ما الذي جرى له؟ هذا الرجل من العباد، هذا الرجل من الصالحين، إنما كان يظهر للناس بظاهر الصلاة والاستقامة. طيب نحن أيها الأحبة يعني نريد أن نقول كلام يعني مهم جدا، أن هؤلاء ما عندهم شيء. كل اللي تشاهدونه الآن يا إخوان يعني هؤلاء السحرة أخوان ما هم بشيء وما عندهم شيء ومساكين وضعفاء، لكن متى ما اعتمد الإنسان على ربه وقوي بالله عز وجل وتوكل عليه وعلق آماله بربه جل في علاه، والله ما يصمد أمامه أحد أبدا. أنا بأضرب لكم قصتين وقفت عليها بنفسي. إخوانكم نسقوا مع أحد السحرة، وبالفعل جاء الرجل الساحر وعد له بيت ووضع بعض الأعمال وقال أنا عملي لا يمكن يتم العمل لأي عمل من الأعمال حتى أقرب قرابين الشيطان، لا بد أن أذبح للجن وأبغى ذبيحتين. بالفعل في الوقت المحدد كان أخوانكم شغلوا من بعد صلاة العصر إلى قبيل المغرب، وهو قال أنا أريد أن أذبح قبل المغرب. طبعا معنا رجل متعاون جزاه الله خير. هذا الرجل المتعاون يعني جزاه الله خير معنا مع أخوانكم من الجلايا، ركبنا له في ونيت الحقيقة ذبيحتين وقلنا له توجه إلى مكان صحراوي، حنا سنستقبلك على قارعة الطريق بقدر ضيق يمكن 5 كيلو 6 كيلو، وإذا مريت من عندنا مر من عندنا ويدخل. إذا دخلت مكان الصحراوي هو من مجرد ما ينزل الذبائح، إحنا ما نعطيه السكين، بمجرد ما ينزل الذبائح يذبحها أعطوا نلقى التقوى عليها. يا أخوان حنا واقفين، وبمجرد ما جاء هذا الرجل ومر من عندنا بالسيارة 2 3 قال للمتعاون اللي معنا هؤلاء الواقفين شوفوا عند المحطة هذه أو قبل المحطة هؤلاء حكومة. قال كيف؟ قال هؤلاء حكومة. طبعا المتعاون نبيه يا أخوان، بدأ قال إذا دخلنا نوقف عند البقالة ونتحقق. شوف نزل الرجل وبدأ الشيخ يعطينا علامة بأن الرجل هذا يكتشفكم. نزلنا بفضل الله عز وجل، دخل الرجال هو دخله، قلنا نحاول ندخل جوا البقالة، دخل جوا البقالة وإذا هو أوتي بصة في الجسم. دخلنا داخل البقالة، أخوانكم راحوا على 2 الموجودين وأنا كان من نصيبي هذا الذي أوتي بصة في الجسم. وأخوكم يعني الحمد لله يعني بفضل الله عز وجل يعني قصير ولكنه يعني أرجو أن الله. فأول ما جيت يا أخوان شال لي أن فصل البقالة شاني ثم رزح بي على الأماكن اللي فيها القواطي والعلب طبعا كنت أردت العلب كلها بضربة واحدة. حاولت أتمسك فيه أمسك فيه ما استطعت. طبعا لو خارج البقالة يعني خلاص انتهينا، لكن لعلنا احنا دفعة من علبة دفعة من بقالة رمية على قوطي يعني على الثلاجة شوي يعني وعطنا شوي. صارت المقاومة العنيفة الشديدة حتى أن صاحب البقالة كان من أهل الشام الله يجزاه خير، كان عنده حاط بترينة وحاط فيها كيك الجاتوه هذا، فعجلنا لك الجاتوه هذا كل حاجة. وبعد ما عصدناها بشركم عصيدة بفضل الله عز وجل تمكنت أنا منه بكل قوة. والله يا أخواني إني تمكنت منه مثل ما أتمكن من هذا المشت بيدي كذا مسكته خلاص. ما قريت عن نفسي يا أخوان، فتحت عيني إلا وثيابة في يدي ولا وين الرجال راح. أناظر وإذا الرجل يركض هناك يمكن 300 متر. ركبنا السيارات ولحقناها، وكل ما جينا عنده ركز عمره مثل البعير، مثل الشيطان مثل البعير يركض.
وحنا نتبع بالسيارات. حتى جاء في مكان خرب، تذكرت يا أخوان كلاما لشيخ الإسلام رحمه الله، قال: وإنا لنراهم تحملهم الشياطين في الهواء فنقول لا إله إلا الله، نقرأ شيئا من القرآن فتفرتهم الشياطين. فلما رأيت يركض قلت: لا إله إلا الله، الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. والله يا أخوان تدحرج مثل ما تدحرج الكورة، تدحرج مثل دحرج الكورة. طبوا عليه الإخوان، وبفضل الرحمن عز وجل كلب شوب حطينا القيت في رجله، ولما نظر إليه قال لي: أنت كده تقدر، غير كده ما تقدر. قلت: يا إخوان إيش السر؟ ما هو السبب يا جماعة؟ السبب أننا حينما قبضنا على هذا الرجل كنا منشغلين بالتخطيط والتنظيم والترتيب لهذا الساحر، ونعد له كمين ونقبض هنا ونجي هنا، ونسينا أن نذكر تلك الأذكار التي هي السلاح والحصن المنيع للقبض على هذا الرجل. ولذلك لما ضعفنا علمنا ربنا جل وعلا أن هذا أنتم لا حول لكم ولا قوة إلا به. شوف كيف هذا الرجل قد استطاع عليكم. لكن يا إخوان بفضل الله عز وجل لما رأينا كلام الرحمن وأعظم من يزلزل أولئك السحرة يا إخوان ويدمرهم تلك المعوذتين، تلك المعوذتين يا إخوان. وأنا أقول لكم النموذج الثاني لقضية أن القرآن عظيم وأن الأذكار عظيم وأن حصن متين. أيضا أحد السحرة من إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر جاءت إخبارية أن في أطراف مدينة الرياض ساحر. لا تسأل عن هذا الساحر يا إخوان، كم من بيت هدم، كم من امرأة طلقها، وكم من امرأة أفسد عليها بيتها. رددنا معه وقت المحدد، طلب مبلغ من المال كبير، جاء وهو يحمل بيديه. طلبنا منه يصرف امرأة يطلقها وأن يعطف رجل على زوجة على امرأة أخرى حراما، أبى استعداده. وفي الموعد المحدد حضر يا أخوان، يحمل بين يديه السم والزعاف، طلاسم والله يا أخوان مليئة بالرموز والطلاسم والحروف المربعات والعجب، شيء يعني كفر بما أنزل على محمد، استغاثة بالشياطين وكفر بالرحمن الرحيم. جاء الرجل وسلم حق المبلغ، استلم المبلغ، سلم هذه الأعمال. إخوانكم من رجال هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر قبضوا عليه، سحبناه إلى مركز الهيئة. سألته أنا أحدثكم ما اسمك؟ قال: اسمي فلان. ثم والله أخوان دث على ركبتيه، بكى بكاء شديد مر. قلت له: ما الذي يبكيك؟ قال: اسمع، والله إني أعلم أنكم تبحثون عن السحرة وعن المشعوذين والدجاجل والكهان، وإن عندي في رأسي من هذا العلم الشيء الكثير، لو أعطيتك شيئا يسيرا من هذا العلم لاستطعت أن تلقي القبض على كثير من أولئك السحرة. قلت: أما هذا فلا، فإننا نتوكل على الله جل ربي في علاه، ونحيل حولنا وقوتنا إلى حول الله وقوته، فلا حول ولا قوة لنا إلا به جل في علاه. قال: طيب أنا أعترف لك بكل شيء، لكن أريد أن أسألك عن شيء. قلت: اسأل عن كل شيء سأجيبك عن كل شيء. قال: كيف استطعتم أن تلقوا القبض عليه؟ ضحكت. قال: تضحك؟ قلت: نعم أضحك متوكلا على ربي، كما أنك الآن تبكي حينما خذلك الذي ارتبطت به وتوكلت عليه، خذلك في مكان تكون أنت أعوج ما أن تنظر إليه. قال: علمني كيف استطعتم أن تلقوا القبض عليه. ضحكت. قلت: أنت على 3 حالات لا رابع لها، أما الأولى فإن تقربك إلى الجن ضعيف. قال: لا والله إن تقربي إلى الجن قوي، وأنا عندي امرأة في البيت ويحكيني على ما أسمع، لا ما تفهم، يعني على ما أفهم أنا لا على ما تسمعون. كان يا إخوان المرأة اللي عنده ما يمارس معها الفاحشة، لأنه تعدى مرحلة الكبائر ووقع في مرحلة الشرك بالله عز وجل. كان يأخذ دماء الحيض أجلكم الله ويكتب بها القرآن. طبعا لم أكن أتصور هذا الأمر أنا حتى من الله عز وجل على أخوكم بإلقاء القبض على ساحر. تقولنا نكمل قصة الرجال ولا أعرض لكم نموذج مثل النموذج المرأة اللي عنده؟ صورة فيلم ولا النموذج؟ كلها، احنا بنقول كلها، لكن ايش تبغى بالأول؟
ثم يا أخوان سأعرض لكم نفس النموذج اللي كان يتحدث عنه قبضنا على ساحرة بنفس الطريقة. يا إخواني قال عندي امرأة في البيت، قلت لإخوانكم الرجال هيا أجيبوها، جابوها، وإذا هي أجلكم الله تكتب يأخذ دماء الحيض منها فيكتب بها كلام الرحمن. قال أخبرني بالثانية، قلت لربما أنها دعوة مظلوم أو مظلومة سرت في ثلث الليل الأخير أو بين أذان أو إقامة أو في آخر ساعة من جمعة، قالت يا الله يا من تجيب المضطر إذا دعاه، يا الله انتصر لي ممن ظلمني، يا رب فرق بيني وبين زوجي، يا رب فرق بيني وبين أبنائي، يا رب آذاني في بدني. والرجل قال يا رب فرق بيني وبين زوجتي وأبنائي، اللهم انتقم لي ممن فرق بيني وبين أهلي يا حي يا قيوم. فقال الله عز وجل وعزتي وجلالي لأنتصرن لك ولو بعد حين. قال هذا كثير ما أحصي، والله ما أحصي كم من امرأة فرقت أو دمرت بينها وبين زوجها. أخبرني بالثالثة. قلت لما عزمنا على إلقاء القبض عليك توكلنا على الله وأحلنا حولنا وقوتنا إلى الله، فلا حول لنا ولا قوة إلا بالله. وصح الخبر عن سيد البشر فداه أمي وأبي وروعي والناس جميعا أنه قال إذا خرج الرجل من بيته فقال بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله، قالت له الملائكة هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. قالت له الملائكة هديت إلى الصراط المستقيم وكفيت ما أهمك وأغمك ووقيت ببركة تلك الدعوات وتنحى عنك الشيطان وانقطعنا عنك الإرسال فأوقعك الرحمن. والله يا أخوان وجالس قام ثم ضرب يده على الناصر ثم صرخ ثم بكى ثم قال أنت بهذا تقبضني وبغيره لا تستطيع. قلت أقول لك كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم أي رجل كنت تسير أنت على خطاه حدو القبة بالقبة يقال له ابن الصياد، قال له النبي صلى الله عليه وسلم خبأت لك خبأ يا ابن الصياد، قال الدخ قال اخسأ عدو الله فلا تعد قدرك، وأنا أقول لك اخسأ عدو الله فلا تعد قدرك. قبل أن ننتقل من هذا أيها الأحباب أمر مهم يجب علينا أن نتعلمه. واحد، ونعلمه أبناءنا. اثنين، ونعلمه نساءنا لمن خلفنا. فبإذن المنان لا خوف على الأبناء من جلساء السوء ولا من أهل المخدرات ولا من أهل المستجرات ولا على بناتنا ومحارمنا إذا خرجنا من البيوت ممن يتعدى عليهم، ولا خوف على أبنائنا ولا على أنفسنا وذرارينا من شياطين الإنس والجن من سحر أو كيد كائد أو تلبس شياطين أو من سحرة ساحرين أو من سحرة السحرة أو من عين تصيب بإذن الله. بهذا الحديث يا أخوان الذي صح الخبر به عن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أنه إذا خرج الرجل فقال بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله، قالت له الملائكة هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. طيب إيش السر يا جماعة؟ 3 كلمات تهدى تكفى توقع. إيش السر يا جماعة؟ إيش السر هذا العظيم يا جماعة؟ 3 كلمات تهدى إلى الصراط المستقيم وتكفى ما أهمك وأغمك وتوقع من شياطين الإنس والجن بإذن المنان ويتنحى عنك الشيطان. ما هو سرها؟ أعظمها وأجلها وأفضلها وأخيرها وأحدها وأقدها وأكبرها هو الله جل ربي في علاه. هذا الاسم الله، هذا الاسم الشريف يا اخوان، هذا الاسم اللي يقول عن بعض أهل العلم قال كل كمال وكل جمال وكل فضل وإحسان وخير وبر فهو منه وله. هذا الاسم الشريف الذي تستنزل به النعم وتستدفع به النقم. هذا الاسم الذي ما قام به ضعيف إلا وأبى الله قوة، وما قام به مستوحش إلا آنسه، وما قام به ذليل إلا أعزه، وما قام به طريد إلا أواه، وما قام به مستوحش إلا آنسه، وما قام به محتاج إلا سدت حوجته. هذا الاسم ما ذكر فيه كثير إلا بورك فيه، وما ذكر فيه قليل
شيء إلا كثر، اسم قامت عليه السماوات والأرض، اسم من أجله خلقك الله وخلق الخلق، فقال جل في علاه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، اسم من أجله جردت سيوف الإسلام وأقيمت سوق الجنة والنار من هذا الاسم الذي هو الاسم العظيم. ألا تظنون أيها الأحباب بهذا الاسم أن تهدى وتكفى وتوقى؟ طيب ثانيها بسم الله، والثاني توكلت على الله. إيش التوكل؟ كلام طويل في التوكل لا يتسع المقام بالكلام عنه، لكن خلونا نشوف إيش مستوى التوكل عندنا إحنا يا جماعة. إيش مستوى التوكل عندنا؟ تخيل نفسك إنك أنت فوق عمارة أو فوق جبل ولعت حيكة، ثم مر وقال لك فزع يا فلان، لسان الحال والمقال أن نكتبون افزعني يا فلان، أرسل الدفاع المدني، عجل علي، النار تلتهمني، سوف تلتهمني والدخان يخلفني. لكن بأقدار الله عز وجل الرجل هذا يعني يدق جواله ويطلع التلفون يكلم أيوة كيف الحال؟ تقول لا الحال كيف أنا أكلم الوالد وأبر الوالد واجب علي. الحال يا أخوان عندك هنا مضطرب، لكن تعال شوف يا رجل توكل على الرحمن، وكان بطلا من أبطال التوحيد سماه ربنا خليله وقال عنه الله، وحدث عن كل شيء عن هذا الرجل. هذا الرجل حط من أصنام إبراهيم عليه السلام، ثم جاء على أكبر صنم وعلق عليه الفأس. جو المشركين قال من فعل هذا بآلهتنا؟ قالوا أصلا ما في واحد موحد في البلد هذه إلا إبراهيم. قالوا جيبوه نذبحه، قالوا لا نحرقه، قالوا لا نصلبه، قال نبغى نجعل له عقوبة رادعة زاجرة حتى يكون لمن خلفه عبرة وآية. قالوا جيبوه. حتى أن المرأة كانت قابلة للنحرقة، حتى إن المرأة كانت تنظر النظرة لا يشوف مريضها لتجمعن حطبا لإحراق إبراهيم. جمعوا نار عظيمة جدا، أوقدوا النار حتى يروى أن النار كان الطير إذا طار بين السماء والنار ينشوي. لكن يا أخوان الشرك ظلمة في العقل، ظلمة في البدن، ظلمة في الحياة، لأن الله جل وعلا يقول ومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نور يمشي به في الناس. سمى التوحيد نور وسمى الشرك ظلام. وهؤلاء المشركين لو كان عندهم عقول لجابوا إبراهيم ووضعوه ثم وضعوا عليه الخطر، لكن أوقدوا النار، فلما أرادوا أن يأتوا بإبراهيم ما استطاعوا فوضعوه في المنجنيق فرموا، فلما كان إبراهيم بين السماء والنار يسقط، ما كان على عمارة ولا على جبل واقف، كان يسقط يطيح كذا. جاءه يروى أن جبريل قد جاء قال إبراهيم يا إبراهيم هلك بي حاجة، فنظر إليه إبراهيم نظر المعتد بربه المتوكل عليه الذي يعلم علم يقين أن الله يقول يا عبادي كونوا معي وأنا أكفيكم كل شيء. ألم يكن ربنا جل في علاه ومن يتوكل على الله فهو حسبه أي كافي كل شيء. يا ترى طيب جبريل هذا مين؟ جبريل هذا الروح الأمين، الروح الأمين. قال النبي عن هؤلاء الملائكة يتحدث الرب جل وعلا يقول لجبريل الملائكة تقول ماذا قال ربنا يا جبريل؟ ملائكة، والنبي يقول أذن لي أن أتحدث عن ملك من الملائكة ما بين شحمة أذنه وعاتقه مسيرة 600 سنة. هذا ملك وهم يحملون عرش الرحمن، لما يحملون عرش الرحمن. وجبريل هو رسول رب العالمين إلى الرسل الذي أرسله الله إلى رسله ليبلغ الأمة بالتوحيد، فلا يرجى إلا الله ولا يدعى سواه ولا تذل الجباه إلا له ولا يخاف إلا منه، لا يخاف من ساحر ولا من مشعوذ ولا من دجال، بل يرتبط بالرحمن الرحيم وهو الكافي وهو الكبير وهو العظيم جل ربي في علاه. جبريل غضب الله على قرية قال يا جبريل عليك بهذه القرية، فجاء جبريل بطرف جناحه فضرب هذه القرية ثم اقتلعها ثم رفعها فوق عالية حتى سمعت الملائكة نباح الكلاب
وصياح الديكة، ثم جعل سافلها عالية ثم ضرب بها الأرض. هذا جبريل يقول عنه الحديث محمد صلى الله عليه وسلم: يا أهل أبها، يا أهل هذه المنطقة، والله إني أعرفكم أنكم كرماء وأهل كرم، لكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: البخيل من ذكرت عنده ولم يصلي عليه. اللهم صل على محمد، فداه أمي وأبي والناس جميعا. أسأل الله المنان ذو الجلال والإكرام إن يجمعنا وإياكم وذرارينا وزوجاتنا وأحبابنا ومن نحب معه في الفردوس الأعلى، ويجعلنا من جيرانه. قولوا آمين. أسأل الله مالك الملك الذي بيده ملكوت السماوات والأرض، إن كان ربنا جل في علاه الحي القيوم حرمنا منكم من أصحابه أن لا يحرمنا أن لقاء به وأن يسكينا بيده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم صل على محمد. قال حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم: رأيت جبريل على هيئته التي خلقها الله إياه، له 600 جناح، إذا فرد أحد أجنحة سد الأفق، واحد سد الأفق. هذا جبريل يجي إلى إبراهيم، وإبراهيم يا أخوان يطيح في النار، ثم يقول له: يا إبراهيم، ألك بحاجة يا إبراهيم؟ فينظر إليه إبراهيم نظر المعتد المتوكل على ربه، ثم يقول: أما إليك يا جبريل لا، وأما إلى الله فحسبي الله ونعم الوكيل. تدرون إيش اللي يحصل يا إخوان؟ بتقرير التوحيد وأن تجعل التوحيد في حياتك وترتبط بالحميد المجيد، السنة الكونية كلها تتغير. النار تقول مع رب العالمين: يا نار كوني بردا وسلام على إبراهيم. طيب إبراهيم بالحالة. طيب موسى جاء إلى البحر والعقل لا يقبله، قالوا: إنا لمدركون يا موسى، فرعون ورانا والبحر أمامنا. قال: كلا إن معي ربي سيهدين. قال رب العالمين: اضرب بعصاك البحر يا موسى. هذه العصا اللي أنت قلتها لي أنك توكل عليها وتهش بها على غنمك ولك فيها مآرب أخرى، أنا أوريك أن البحر ينفلت بها. ليش قال موسى هذا الكلام؟ لأنه المرة الأولانية خرج خائفا يتركب، فلما خاف جاء تحت الشجرة وسقط تولى إلى الظل، ثم قال: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. على طول لما جعل التوحيد واقع في حياته وتوكل على الحميد المجيد، جاءته إحداهما تمشي على استحياء، قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. قص عليهم القصص. كان إيش هو يحتاج الآن موسى إلى من يشد على عضده ويطمنه ويأمنه، لأنه خرج خائفا، شد على عضده. قال: لا تخاف، نجوت من القوم الظالمين. إيش رأيك زوجك واحدة من بناتي؟ علم هذا، فلما ائتمر بأمر ربه وخرج جاء عند البحر فعلم أن تحت الشجرة رب العالمين قال: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ضرب بعصاها البحر فانفلق حتى كان كالطود العظيم موية. يعني يا جماعة الثلج في القطب المتجمد الشمالي موجود، لكن الماء. وقال رب العالمين: سأجعل لك طريق في البحر يبس. متى نجعل التوحيد واقع في حياتنا نعيشها؟ السكين يا جماعة لا تقطع، النار لا تحرق، الماء لا يغرق، لأننا متى ما توكلنا على الله كفانا الله كل شيء. إذا بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، كنز من كنوز الجنة. ويروى في الحديث وإن كان فيه مقال أن لا حول ولا قوة إلا بالله شفاء من 99 داء أقلها الهم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله الحمد لله موصول والصلاة والسلام على الرسول. أولا أيها الأحبة، إن الوقت الذي كنت فيه أتحدث في وقت شيخنا الذي يعني جاءه بعض العذر فما استطاع أن يحضر، الشيخ الجيمي وهو أستاذي وشيخي ومن مثلي الحقيقة لا يعني يكون في مكاني، لكن لعلها من علامات الساعة أن يوصل الأمر إلى غير أهله، وقلت لكم مثل ذاك الطير الصغير، لكن عاد الشكوى إلى الله عز وجل، هذه آخر علامات الساعة أن يوصل الأمر إلى غيره فيتحدث الصغار في أماكن العظماء الكبار. فلعل الله جل عز وجل إن شاء الله أصابتني إن شاء الله دعوة الإخوان وحضور الإخوان، وإلا هذا الحضور المبارك والجمع المبارك الحقيقة جاءوا للشيخ فزت به أنا ولله الحمد لله منه. الأمر الآخر أيها الأحباب، أنا وعدتكم أن أعرض لكم وسأعرض لكم، وقفت عليها حتى تعلمون أن القرآن عظيم وكلام ربنا كريم، ونحن نحتاج يا إخوان نعمل، فإذا عملنا مصيرنا والله ما في أعظم من أمر شرع رب العالمين في هذه الدنيا كلها، بل إن من أعظم القربات التي يتقرب بها إلى الله عز وجل أيها الأحباب هو قضية الجهاد في سبيل الله. والجهاد في سبيل الله يا أخوان ذروة سنام الإسلام، وما شرع الجهاد إلا من أجل لا إله إلا الله، لأجل أن لا يرجى ولا يدعى ولا يعبد إلا الله. واليوم حنا يا إخواني في بلد أكرمنا الله عز وجل بولاة أمر، وببلد تحكم بالشريعة وتحكم الحقيقة بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ويقال لنا يا جماعة أمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وادعوا إلى التوحيد. يا إخواني يا أحبابي، التوحيد الجهاد قال الله عز وجل قاتلوهم حتى لا تكون فتنة يكون الدين كله لله، يكون التوحيد كله لله. اليوم يا إخوان ماذا قدمنا لا إله إلا الله؟ أسألكم بالله ماذا قدمنا لا إله إلا الله؟ كلكم تعرفون قصة ذلك الصبي الذي قال الساحر عنه يا أيها الملك إن عظمي قد رق وإن سني قد كبرت فابغني غلاما حاذكا أعلمه السحر، فجاء وكان يردد بين الساحر والكاهن حتى تعلم التوحيد. فلما أكرمه الحديث المجيد بالتوحيد جاء إلى الملك، جاء يعني مرض وزير الملك فقال أصيب بالعمى، فجاء وقال أريدك أن تشفيني، قال إنما الشافي هو الله، أؤمن بالله وأنا ويشفيك رب العالمين. فشفي فذهب إلى الملك قال من فعل بك هذا؟ قال ربي الذي شفاني. قال أنا؟ يقول أنا؟ قال ربي وربك الله. فجيء به ثم نفع ثم عذب عذابا شديدا ثم دل على الصبي ثم عذب ذلك الصبي ثم اعترف على الكاهن ثم جيء بالكاهن الذي كان يعرف التوحيد ونشر بالمنشار ما بين مفرق رأسه إلى مخمص قدميه، ثم جيء بالوزير ونشر بالمنشار ما بين مفرق رأسه وما بين نصفيه،
وهم ثابتين على لا إله إلا الله. ثم جاء بهذا الملك قال لا اجعلوه لهذا الصبي قتلة عظيم. جابوه حطوه في جبل وقالوا ارموه، فقال اللهم اكفني إياهم بما شئت وأنت. فكفي الرجل فسقطوا ورجعوا. ثم جاء به فقالوا اذهبوا في البحر، فجعلوه في قرقور ثم أدخلوه في البحر، ثم قالوا تؤمن ولا نقتلك؟ قال اللهم اكفني إياهم بما شئت. فانقلب القرقور ثم خرج. ثم جاء الملك قال تريد أن تقتلني؟ خذ سهما من كنانتي ثم اجمع الناس ثم قل بسم الله رب الغلام ثم ابذلني بهذا السهم ثم اقتلني. فرمى بهذا السهم فمات يا جماعة. ثم قالت الناس آمنا برب الغلام. ثم جاء بذيك المرأة اللي تردت مع وليدها فقال أقتلي فإنك على الحق. يا جماعة، يا أحبابي، يا إخواني، يا مشايخي، يا أحبابنا، نحن نحتاج أن نجعل التوحيد واقع في حياتنا، نعيشه يا جماعة، نفهمه. لا يكفي أن نعرفه فقط، نعرفه ونفهمه وندعو إليه. يقول الإمام محمد رحمة الله عليه بن عبد الوهاب يقول حويت من العلم كثيرا وأحسن بي الظن كثيرا، ووالله الذي لا إله غيره لم أكن أفهم معنى لا إله إلا الله قبل هذه الساعة. ومن حدثكم أن أحدا في هذا العالم يفهم التوحيد فقد أخطأ، فإن قال أني أفهمه أنا وأحد مشايخي فقد كذب. إذا كيف نجعل التوحيد واقع في حياتنا مثل ما جعل موسى قبل وبعد؟ يا أحبتي، هذا الولد الغلام ضحى بنفسه من أجل لا إله إلا الله. لا يقول يا جماعة الطير أطيب من الحانة، قال أحطت بما لم تحط به وجئتك في سبأ بنبأ يقين. يوجد الطير على الذين يعبدون غير الله. يا إخوان، النمل كانت حريصة على قومها، تقول يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم. أفلا نكون نحن حريصين على مجتمعنا؟ إخوان، عندنا 2 مليون سنويا يجون للحج و4 مليون يجون للعمرة. ماذا قدمنا لا إله إلا الله؟ ماذا قدمنا لا إله إلا الله يا أحباب؟ ماذا قدمنا لمن يأتينا في هذه البلاد؟ يأتي فقيرا ويرجع وقد صرف على أهله وعاش غنيا، إلا أنه يأتي مشركا ويعود مشركا. هل جعل كل واحد منا كل شهر يطلع 10 ريال فيجمع 10 كتب باسم يا أخواني للشيخ عبد العزيز بن باز عن التوحيد، 5 كتب بريال إلا ربع، ثم يعطيها مكتب الجاليات يوزعها؟ هل كل واحد منا قدم لا إله إلا الله لو 10 ريال؟ ماذا قدمنا يا جماعة لا إله إلا الله؟ ماذا قدمنا يا أخوان لمن نسمع كل يوم في مكان ومحل الخوف الذي قطع قلوب الناس والهلع؟ يعرفون أن هذا ساحر وهذا كاهن، ما يجرؤ أحد أن يبلغ عنه. لماذا؟ لأنه والله لو استقر الإيمان في قلبه وعلم أنه كل يوم يستقبل القبلة يقول الله أكبر، ما في أحد يا ربي أكبر منك، ثم بعد أن تكبر بعد تقول الحمد لله على قضائك وقدرك، حتى وإن بلغت عنه وإن شرت بشيء، أذيت في بدني، ضربت، ضجيت، حرقت سيارتي، الحمد لله على قضائك وقدرك حلوه ومره. عجبت لأمر المؤمن، كل أمر خير، إن أصابت السراء شكر وأصابته الله صبر، وليس ذلك إلا المؤمن. تقول بعدين الحمد لله رب العالمين. طيب هذا رب العالمين قاعد تقول الله أكبر، هو رب العالمين يا جماعة، وهو رحمن رحيم أرحم بك من نفسك. عندنا 100 رحمة، قبل 99 وأنزل واحد يترحم بها الخلق. يا جماعة، ليه ما نحرم الناس على أن يعبدون الناس لرب الناس؟ ليه نقول هذا لا تخاف في هذا القدم أنه يحتقر كتاب الله وينتهي كلام الله؟ طيب ايش تفعل يا ربي؟ يا ربي ماذا تريد مني يا ربي حتى أقدم لدينك؟ ربنا يقول ما أريد منك شيء، وحدني أفردني بالوحدانية وتوكل علي وأنا أكفي كل شيء. ألم يقل ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إياك نعبد وإياك نستعين. وبعدين قاعد تقول الله أكبر وتركع، وبعد ما تركع وش تقول سبحان ربي العظيم. يا أخوان، لو جعلنا التوحيد واقع في حياتنا، الله كبير، الله عظيم، نخاف من هذا المسخ ليش؟ ما هو بشيء. أنا لعلي أخذت الوقت على الشيخ لأن الشيخ عندنا أسئلة، لكنني أنا وعدتكم أنني أعرض عليكم كيف فعل الساحر بعض الأعمال. جبت صورة مقربة لإخوانكم بالرجال الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. هذه يعني خادمة، بعض الإخوان شاهد هذه اللقطة، خادمة كانت تأخذ المصحف فتمزقه، ولكن لعلكم تشاهدون. وكذلك جعلنا
كانت تعمل خادمة في أحد البيوت، فبينما أحد الأطفال يلهو يلعب في المنزل الشيخ جزاه الله خير والله. أنا نفيته. جزاك الله خير. هذا كان وزير شكر جزاك الله خير. الله يكرمك يا شيخ. والله أنا جزاك الله خير. أجل نشوف الأسئلة بعدين نعرض عليك. أيوة. طيب جزاكم الله خير. عموما شكر لله جل جلاله أولا، فهو سبحانه وتعالى حقا يشكر ولا يكفر، وأن يطاع ولا يعصى، وأن يذكر فلا ينسى. فقولوا لا إله إلا الله، والله الذي لا إله غيره ولا رب سواه، لا إله إلا الله التي قلتموها لو وضعت في كفة والسماوات السبع في كفة والأراضين كذلك لرجحت بهن لا إله إلا الله. فقولوا لا إله إلا الله من قلوبكم، ثم أشكروا لأهل الفضل فضلهم. وشكرا للشيخ على هذا الطرح المبارك، ونسأل الله جل جلاله أن يجعلنا وإياكم وهو من حماة هذا الدين. والله لن تسلم لا إله إلا الله إلا بفضله وتوفيقه وتسديده سبحانه وتعالى، ثم برجال يعملون لهذا الدين. وصدق عليه الصلاة والسلام: من الناس مفاتيح للخير مغاليق للشر، ومنهم مفاتيح للشر مغاليق للخير، فانظر يا رعاك الله من أي الفريقين أنت. أسأل الله أن يجعلنا وإياكم من مفاتيح الخير من مغاليق الشر، وأن لا يجعلنا من مفاتيح الشر مغاليق الخير. نور على نور، وإننا والله بحاجة ماسة إلى مثل هذا الطرح في زمن ضعف الإيمان وزال وتلاشى من قلوب كثير من الخلق. بل والله نسمع قصص مزعجة. قبل يومين أحدهم من الإخوان في أحد المناطق المجاورة يقول أحد السحرة: أسأل الله جل جلاله أمنه، أسأل الله جل جلاله أن يبطل كيده، أسأل الله أن يبطل كيده، أسأل الله أن يبطل كيده. غاب ذلك الساحر نشاطات هؤلاء الشباب وتقديمهم للخير والمحاضرات، فانزعج كما هو حالهم ضعفاء الإيمان بعيدين عن الخير، فقام يهدد بأن يجعل ذاك الشخص وغيره يمشون في الأرض عراه، أو كما قال قاتله الله. فأسأل الله أن يبطل كيده وأن يضعف كيده، وقولوا آمين. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. فشكر الله للشيخ على هذا الطرح. إنني لن أشبع نهمكم، وأعلم أن في صدوركم من الأسئلة الكثير والكثير، وتوجها الكثير منكم بحب الشيخ في الله، ونحن نضم صوتنا إلى أصواتكم، فإنا نحبك في الله يا شيخ، ونسأل الله أن يجعل محبتنا ومحبتكم له فيه. قولوا آمين. أحبابي، أطرح الأسئلة على الشيخ، وقد استأذنته في بعض الأمور، أسأل الله جل جلاله أن يسدده وأن ينفع به. يقول: يا شيخ عادل، إني أحبك، وهي تاج كثير من الأسئلة في الله. أسأل الله أن يجعل محبتنا وإياك له فيه. هل إذا وجدتم عقد من السحر ثم قمتم بفكها، هل يرجع المسحور إلى حالته السليمة قبل السحر ويرجع شخص سليم وعافى؟ وشكرا لكم. أولا يا إخوان، والله أشهد الله أني أحب أهل هذه البلاد، والله إني أحب هذه البلاد كلها مملكة الحبيبة. أعتقد اعتقادا أن في عنقي بيعة لولاة أمري، تمام هذه البيعة استتباب الأمن في البلد. وأحب بلدي كلها والله، من شرقها إلى غربها، والله إني لأحب أهل هذه البلاد. أسف من الله. ما تسمعون بعض واحد قابلني واحد من الأخوان من أهل المناطق، يعني كنت خارج المملكة في الموت يسمي، شفت قلت: يا أخي أنا قال بحبك في الله. قلت: أنا أحبك في الله. قال: طيب هذول ليش يحبونك كلهم في الله؟ قلت: والله قال واحد: يا أخي القبول من أرحم الراحمين. فأنا أقول: أسأل الله أن يكون هذا قبول. الإخوان والله لا أستطيع أن أقول إذا طلبوني الإخوان في هذه المنطقة، لكنني أن ما عندي عرض لا أعرضه لأحد، وإنما هو من إرشيفي. لكن الشيخ أثار شيئا في نفسي حينما قال: لا إله إلا الله. سافرت
في تجربتي وأبشركم أن مناظراتي أنا عندي قاعدة أن الموحد يجب أن يكون شجاعا لا يتلقى ضربات ويدافع، لكن يجب أن يكون مهاجما. فبفضل الله عز وجل ثم بدعم من ولاة الأمر جزاهم الله خير سافرت إلى بلدان كثيرة. أندونيسيا اللي يشتكون منها من السحر ذهبت إليها وخرجت في تلفزيونهم وناظرت وتكلمت مع سحرتهم. السنغال أشغل الناس بالتليفونات ذهبت إليهم. اليمن كل بلد يأتينا منها بلاء. البحرين كل مكان يأتينا منه شيء ما تركته بفضل المنان عز وجل وذلك فضل الله ثم بتوفيق ولاة الأمر. أجمع جمعا لمناظرات بعض السحرة. كنت أقرأ أنا وشيخ كان يرافقني إلى بحث بعض الدول في شرق آسيا وكنت أقرأ عليه لا إله الحديث الذي ذكره الشيخ حديث موسى قال يا ربي علمني دعاء أعبدك وأذكرك به. قال يا موسى قل لا إله إلا الله. قال يا ربي كل عبادك يقول لا إله إلا الله. قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري ولا راضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة لمالت بها لا إله إلا الله. فكنا الحقيقة ذهبنا إلى رجل عنده استبداد الطاقة من الكون يجيب الكشاف والكشاف طافي أبدا ملة واحدة. موسى مع سحرة فرعون، شيخ الإسلام مع الفضائحية، الإمام محمد مع ابن سحيم كذا في الأماكن العامة. الله يغفر لك والديك والسامعين. وهذا الرجل يا اخوان في مكان عام يأتون إليه الناس يتمسحون يمسح عليهم ويتبركون فيقرأ عنده يجيب لك البطارية الكشاف هذا الكشاف النور ذا فاضي وتولع طافي يحط ببطنه تسمع بطنه يقول ماطور ايش هذا ولع الكشاف يولع الكشاف. يجيب المريدين اللي عنده يضربونهم بالسيوف وبالسكاكين. خلاص أنا والله ما أعرفها على أحد لكن بعلمكم مش معنى لا إله إلا الله. قلت لشيخ اللي معه وش رأيك ندخل على هذا ونوريه مش لا إله إلا الله تسوي. ترى الطاقة اللي تجيها من الكون 400 سنة ويجيب الطاقة من الكون ب 400 سنة بالأذكار. يقول عنده أذكار يذكرها اسم الله الأعظم فيذكرها ثم يشحنها في النفوس ثم تضرب بالسكين ما تستطيع. أطرح لكم شيئا من هذا تشاهدون. طبعا نقطتين ما يبقون. الآن هو يجيب المريد يحاولون الضرب بالعصي للشخص هذا المريد ما يستطيعون إليه سبيلا أبدا ما يستطيع أبدا لأنه مشحون يقول بطاقة الذكر. بطاقة إيش الذكر؟ نعم الأخوان اللجنة الفنية الكهر الله يجزاكم خير. حتى ترى إذا فتحتوها علينا طلعنا لكم اللي فصل الكبار على الكمبيوتر مصائب ترى. فأنا ترى والله ما أعرفه على أحد لكن والله محبة لأحبابي وإخواني. لما ذكر الشيخ لا إله إلا الله بوريكم لا إله إلا الله ماذا تصنع بهؤلاء الصعاليك الأقدام. الحمد لله عوضت لا إله إلا الله مقطع حسن من ذاك اللي ضحكت عليه. اللهم اغفر لي ولأخي اللهم اغفر لي ولأخي واعف عني وعن جزاك الله خير الشيخ. الله وليك الشيخ جزاك خير. طيب نعيد يا اخوان نروح للي بعده. الأخوان الفنية شيخ عبد اللطيف النور. لا إله إلا الله. كنت في أحد الأماكن بالذات قال لي واحد لا إله إلا الله لا نسمع يا ولدي لا إله إلا الله تملى الفم وتجلى الهم وتفك الحديد المبهم. أنت لا تضيعها وترك عنك الرخامة والضعافة ما عليك إلا بلا إله إلا الله. والله أنك ما تقدر تقول إلا بلا إله إلا الله لكن والله أن دخل قلبك شيء من الخوف ولا تركت لا إله إلا الله والله أن يربطوا لك ذولا مثل العجب قلت والله أنك صدقت. بس هذا ومن يتوكل على الله فهو حسبه. هذول يا اخوان الآن بالعصي ما يستطيعون يضربون لأنهم مشحون بطاقة الذكر اللي عندهم.
طبعا هذه المناظرات التي يعني أنا والله ما أشرف أظهر على أحد، لكن الشيخ لما قال لا إله إلا الله أريكم مش لا إله إلا الله تفعل، ما يستطيعون يضربون بالعصي أبدا بأي حال من الأحوال. هذا كنا يعني واحد من الأخوان شايف من الشباب مثلنا بعض الدعاة يطرحوا معه، جينا عند أبوه عزمنا أبوه لما جينا شاف الرجال طاح قال اغسل تكسر. خلونا نشوف حفظكم الله ورعاكم اللفظ الثاني، هذا شوف العصيان، خلونا نشوف السكاكين. هذه معاهم سكاكين، أنا باخذ لكم نقصتين لقطات كثيرة، لكن لقطة السكاكين يحاولون يطعنونها ما يقدرون أبدا، لا بالعصي والسكاكين طبعا عندهم كشافات وأشياء أخرى، لكن أنا الوقت ما ودي يطول يعني. هذا كابتن قلت للمشايخ وش رايك يا شيخ انا اقرا عليك تو حديث موسى ايش رايك؟ خلنا نشوف التوحيد. قال والله وش رايك؟ قلت ننزل عليه الان نروح يا شيخ ونقول نطلب منه ان احنا نناظر. قلت وكيف الله وشيخ اللي انا اقرا عليه وكان مسافر معي، كنت انا الدكتور موسى الفيفي الشيخ اللي معي والشيخ احمد العمودي مدير مؤسسة الحرمين في تلك البلدان، الآن هو مدير مؤسسة مكة في مكة المكرمة. فقلت أنا أبغى أجرب معك. قال لي سكير الله العظيم كيف شاف جسمي كذا، قلت أنا أبغى أجرب معك كذا. قال سكير ما يقدر سكير. قلت له والله أنها ما تصلح، وش رأيك يا شيخ؟ قال لكن أنا أعطيك واحد من المريدين هذول اللي عندي وتجرب معه. قلت طيب أبشر. وأنت ما في؟ قال لا سكير. قلنا سكير توكلنا. جابوا الرجال هالمريدين يطعنونه بالسكاكين، طبعا سوى اللقطات هذه طعن السكاكين وكذا وجينا. قال يلا خذ العصيان. قلت أنا لا أبي لك خشبان ولا أبغى لك عصيان ولا أبغى لك حدايد ولا أبغى لك عصي، وأنا عندي بس كلمة بقولها فقط لا غير. ثم استشعرت عظمة لا إله إلا الله التي قال عنها لو أن السماوات السبع، يقول الله عز وجل لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري ولا إله إلا الله في كفة لمالت بها لا إله إلا الله. قلت هذه لا إله إلا الله يا جماعة يقولها واحد 100 مرة تقول لحزب من الشيطان تكتب له 100 حسنة وتبقى 100 سيئة ويعتق من أبناء إسماعيل. طيب لا إله إلا الله. طيب وش رايك بكلمة قال صلى الله عليه وسلم من نزل منزلا فقال أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، قال لا يضره شيء حتى يرتحل من مكانه، وهذه أسماء الله وصفاته الكاملة التامات. قال طيب جاب لنا المريد هذا لا جاب لنا هذا بعد ما قال لي أنت سكير والله كثير يا إخوان وأنا عن موت الرجل عندي كل الصراحة. أيوة استشعرت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. وقلت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، سلت عليه وطاح. جاوب مرة ثانية الله أكبر. قال لا استمديت طاقتك من صاحبك هذا. قلت أنا خابر أن صاحبنا ولي من الأولياء غصب عن شارك، عارف أني استمدت طاقة من الله جل وعلا مؤمنا، لكن أنا أعلمك أن هذا التوحيد. قال إذا نجرب مرة ثانية. لا وجاب لي اللقطة الثانية أخوان، جابها مرة ثانية وحطه وسقط يا أخوان. قال لا أنت طاقتك استمدتها من هذا وهذا طاقتك ضعفت، أنا أبغى أجيب لك الآن
اللي عندي طاقتهم قوية. قلت جيب اللي شوف، قلت جيب اللي تبغى كلهم. والله إني أقول لك كما قال موسى كلا إن معي ربي سيهدين. والله ناصر عباده الموحدين، وأن الله سيخزيك وسينصرنا عليك، لأن احنا معنا لا إله إلا الله. قام يا اخوان جاب لي 6، أبشركم بفضل الله. ال6 جابهم اللي طعنهم قبل شوي ووصفهم يا أحبابي في هذا المكان. عاد المشايخ جزاهم الله خير يا شباب يطير اسمه، قال عط بيده عط بيدك يا اخوان بفضل الله عز وجل. هؤلاء ال6 أول واحد اللي فتن عليه كلمات الله التامات، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، وسقط يا إخواني خلاص، وسقط أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، سقط. الثاني سقط، والثالث سقط، والرابع سقط، والخامس قبل ما ننفذ عليه طاح. وتقول جاء الحق وزاق الباطل إن الباطل كان زهوقا. هذه لا إله إلا الله وعظمتها. والله يا أخواننا هذه طبعاني من مناظرتي ناظرتها في البرة، وأنا والله ما أطرحها لأحد، لكن الشيخ جزاه الله خير عشان نحن جزاكم الله خير، هو قطع الخط علينا وإحنا جزاكم الله خير ذكرنا بلا إله إلا الله، وهذه عظمتها. السؤال يا شيخ يقول: هل إذا وجدتم عقد من السحر ثم قمتم بفكها هل يرجع المسحور إلى حالته السليمة قبل السحر ويرجع شخص سليم معافى؟ وشكر لكم. نعم، لأن الله عز وجل الشيخ يقول من شر النفاثات في العقد فهو ينفث مستغيثا بالشيطان كافرا بالرحمن، والله عز وجل بالرحمن ونقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق، وأعظم الحق هو القرآن. فإحنا إذا جئنا هذه الأشياء، أنا أذكر امرأة ساحرة يعني تمر على البيوت وتسحر بعض الأعمال، ضبطناها بالكمين وكان معها زوج عمرها تقريبا 62 سنة ومتزوجت لها شاب عمره 33 سنة، وقلنا له قلت أنا كذا يعني بعد ما قلت ايش تبغى بهالعجوز؟ أعوذ بالله، لا اسكت ما تتكلم أنت نفسك، وضغط في حلقي. خلاص كان عندنا إذن من أمير الرياض الله يحفظه وإياكم، وذهبنا البيت فتشناه حصلنا الشنطة حقك تفك الشنطة هذه، قال ما لي شغل ما تفتح الشنطة أنا ما أعلم منها. جبت المفك كسرت الشنطة وطلعت حصلت لي من هذا الليل بلاستيك هذا حق المويه، سكر منه بشاب ومنه بشاب، فكيت بالنور وطلعت في ورقة وقرأت عليها المعوذتين، وأي سحر تجده اقرأ عليه المعوذتين، لأنه لم يكن أحد أحب إلى الله من رسول الله، فحينما سحر أنزل الله عليه المعوذتين. قال عليه المعوذتين والله يا أحبابي يوم قرأت عليه المعوذ أن انتفعت الحمامة. قال أنا فين أنا وين أنا فين أنا وقام يصيح. كان طبعا حاط صورتها كبيرة، عيوز قاضي يدق لها الماء تعبان قضية في الصورة ومن جهة أفريقية، وحاط صورتها هنا ويوقف والله عند الصورة وتفل عليها تفو عليك يا خسيسة يا كذا. قال أنني 3 سنوات ما شفت زوجتي ولا أبلعي، والله كفت كالحمام، وإذا فك السحر خلاص بإذن الحي القيوم. جزاك الله خير. الشيخ الكريم يقول بعض الرقاة يقول أنه ممكن أن يتحاور مع القرين ويصف العلاج المريض بعد ذلك، ما حكم هذا؟ أولا يا أخوان الكلام مع الجن مبغوض الله والتوسل معه سبب من أسباب مداخل الشيطان على الإنسان، والشياطين يا أخوان الشيطان كيده ضعيف لكنه ذكي، ولذلك أخرج أمنا وأبونا من الجنة آدم وحواء من الجنة ما جرهم بالقوة ولا دفعهم، لكن يا إخوان قسمهما أني لكم من الناصحين، جاءهم طلعهم بالتوحيد خلاص فدلهما ذكي ما يترك الفرصة، هو يحاول يدرج الإنسان حتى يوقع في هذا الجانب. أما قضية إذا كان هذا الراقي يستعين بالجن فلا يجوز الاستعانة بالجن بأي حال من الأحوال. ففي مفتي الزمان هذا الزمان شيخ الإسلام عبد العزيز بن باز رحمة الله عليه يقول ما يجوز التعامل مع الجن بأي حال من الأحوال. والذين قالوا بتعامل فتوى الشيخ الإسلام ابن تيمية أو فتوى الشيخ ابن عثيمين في قضية تعامل الجن بالإنس حملوا هذه الفتوى ما لا تحتمل، حملوها ما لا تحتمل. التعامل مع الجن يا أخوان اللي يقول هو التعامل كأنك تتعامل مع كما تتعامل مع الإنس مع الإنس،
أي إذا تعامل معك جني جاءك على شكله على هيئته، كنت في صحراء انقطعتك السبل وتعاون معك وكذا، لكن أنك تتعاون معه وتلبس بدن الإنسان أو يأتيك بقراطين أو تبخر بخور أو تجلب الأشياء، هذه كلها محرمة ولا يجوز هذا من الاستمتاع. أحسن الله عليك. يقول لدي خادمة وجدت لديها ورقة مرسوم فيها جدول وفيه رموز، سألتها قالت أنها لعبة، لكني أخذت الورقة وهي معي، ماذا أفعل؟ شوف يا أخي الكريم، قد تكون صادقة إذا كانت مربع وفيها نجوم، فيها إكس وواي وفيها ورود وزواهر، هذه لعبة من اللعب مثل تشبه إكس وواي. أما إذا كانت لا فيها طلاسم ورموز وأرقام وحروف مقطعة، فهم أصلا في بلادهم ثقافتهم هم في الأماكن العامة، في الدكاكين، في قنواتهم، عندهم على الشارع العام. بل من أعجب ما رأيت عندهم يا أخوان، عندهم شيء ورشة سمكرة بالسحر، مكتوب عليها سمكرة بالجن، تدخل سيارة والجن هي السمكرة تطلع على كيف. موجود عندهم يا أخوان في أندلسيا في الشارع العام والأماكن العامة تباع الحجب على أنها أسماء الله الحسنى وطلاسم، وهذه أسماء الله الحسنى وكرامات وولايات يفعلها بعض الصلحاء والأولياء، مثل اللي شفناه يجد نفسه مثل الحمار أكرمكم الله. صلى الله عليك. يقول أنا زوجتي مسحور 10 سنوات، وعلى لفظي وما خليت علاج ولم تشافى إلى الآن، والحمد لله على كل حال. كان يريد ماذا يفعل؟ والله شوف يا أخي، لن يكون أحد أحرص عليك من زوجتك، خلاص توديها الراحل. نحن نحتاج إلى مسألة مهمة جدا، أن نحسن الظن بالله. النبي يقول إن الله يقول أنا عند حسن ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. أحسن الظن إبراهيم بالله جعل برد سلام، أحسن الظن بموسى بربي عز وجل فلق له البحر، أحسن الظن يعقوب عليه السلام تردد إليه ابنه، أحسن الظن إسماعيل فجعل السكينة تقطع. وحدث من هذا كثير، لكنني أنا أوصيك بأمر. نحن نحتاج إلى قضية الدواء. في عندنا دواء وعندنا شفاء، عندنا دواء وعندنا شفاء. الدواء قال صلى الله عليه وسلم ما أنزل الله من داء إلا له دواء، علمه من علمه وجهله من جهله. والأحيانا الداء يقول النبي فإذا وافق الدواء الداء بريء بإذن الله. يعني الشيخ ممكن البنادول إذا عور راسه يعرف يطيب راسه، لكن أنا أستعمل البنادول ما ينفع لي إلا نوع ثاني، البنادول الخبوط فما ينفع له. فإذا وافق الدواء الداء بريء بإذن الله. هذا دواء قد يفيد معك وما يفيد معي، لكن خلونا نتكلم الآن عن قضية الأشفية، الشفاء. شفاء ماء زمزم الله يقول ينزل من القرآن ماء وشفاء. طيب العسل طعام طعم، العسل يقول في بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، سماه شفاء. الحبة السوداء شفاء من كل داء، ماء زمزم طعام طعم وشفاء من طعم. أجيب ماء زمزم يعني يقول رب العالمين عنا إيش؟ شفاء. وأجيب حفظك الله عن زيت الزيتون، يعني يقول عن النبي صلى الله عليه وسلم طعام، يقول كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. وأقرأ في سورة البقرة كامل وأنظر فيها. تدرون ليش سورة البقرة؟ لأن النبي يقول أخذها بركة. إذا أنا حطيت على الزيت المبارك وعلى ماء الزمزم القرآن اللي هو شفاء وصارت مباركة، صار الزيت الزيتون مبارك فيه سورة البقرة مباركة، وصار ماء الزمزم اللي شفاء فيه سورة البقرة مباركة. وأقرأ عليه المعوذتين، قل والله أحد، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الفلق، قل والله أحد 3 مرات، وآية الكرسي 3 مرات، قل فاتحة 3 مرات أقرأها. خلاص؟ لأن أنا قرأت عليها كيف أستخدمها؟ أنا لما أستخدم هذا الزيت أجيب الزيت أدهن زوجتي أو مريضي من رأسه إلى أخمص قدمه، أدهن بزيت الزيتون. وش في زيت الزيتون هذا الإخوان؟ مبارك وفي القرآن شفاء، خلاص وزيت الزيتون. طيب ليش هذا قبل النوم؟
ليش؟ لأن النبي كان إذا أوى إلى فراشه جمع يديه فنفث فيها المعوذتين فمسح رأسه وما استقبل وما استقبل من بدنه فأمسحها في الزيتون ثم آخذ من الماء على ضربنا ودينا ثم آخذ هذا الماء اللي قرأنا فيه سورة البقرة ونجيب كاس من العسل من عكتين من العسل اللي هي شفاء اللي ربنا يقول عن شفاء ونصب عليه ماء زمزم اللي هو ماء زمزم وشه شفاء طعام طعم وشفاء من سكر ومثل فيه القرآن اللي هو شفاء ونصب على العسل اللي هو ايش شفاء ثم أسقيه إياها ليش أسقيه إياها ما أكلها عسل قال النبي صلى الله عليه وسلم الشفاء في ثلاث شربة محجب وشربة عسل لما جاء رجل يشكي ألما في بطن أخيه قال يا رسول الله إن بطن أخي قد استطلق قال أسقه عسل وكان ابن القيم يحل الماء بإيش بالعسل يحل بالماء والعسل فأسقيها أنا وأنا أعمل الآن حينما أفعل هذا الفعل أن أتقرب إلى الله باتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم وبالعمل بهذه الأشفية ثم أسقي هذا العسل ثم إذا أصبحت الصباح غسل الجسم الله يكرمك يا حبيبي يحفظ جلسته تصلح شهر ثم أكون خلت غسل بدنها بالماء والصابون وآخذ من هذا الماء وأصبه في طشت في غضارة صدر وأكثر عليه من البسبوس ثم أمره أن تغتسل بها لأن أم المؤمنين كانت تصب عائشة رضي الله عنها تصب غرب ماء زمزم على المرضى خلاص ولا لا فأنا أصب بهذه الطريقة هو بمجرد يستخدمها الأيام الثلاثة سيجد تعب في زوجته اليوم الأول سيزداد عليها التعب اليوم الثالث ستبدأ تجد نشاط يستمر على هذه العلاج بهذه الطريقة حتى يأذن الله عز وجل الشفاء ويركز على أشياء قالت أم المؤمنين عائشة سمع النبي صلى الله عليه وسلم خاشش فدعا ثم دعا فاستجاب الله دعاءه قال يا عائشة أرأيت أن الله قد أفتاني فيما استفتيته استجاب الله دعاء يكثر من الدعاء ويحرص على أن يدعو في آخر ساعة من الجمعة وبين الأذان والإقامة وعليه بثياب الليل يطلع بين يدي الجبار جل في علاه الشافي المعافي وهو ساجد يقول يا الله هذه أمتك وأنا الفقير أبرأ إليك من حولي وقوتي وأحيي حولي وقوتي إلى حول قوتك والله ما يخيبها الله عز وجل لأنه أرحم الراحمين عند 100 رحمة أنزل 99 قرب عند 99 وأنزل واحدة في الأرض يتراحم من الخلق وقف النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة ينظرون إلى امرأة ضيعت وليدها في السبي ثم أخذت لفافة ثم ضمته على صدرها والنبي والصحابة ينظرون إليها قال أو تظنون أن هذه ملقية بوليدها في النار قالوا لا يا رسول الله قال لا رضى الله أشد بكم رحمة من هذه وليدها فهذه الرحمة كيف توصلها لرب العالمين إذا أحسنت الظن به جل في علاه وانطلعت بين يديه وتوكلت عليه إلا يشفى بإذن الله عز وجل. شيخ الكريم هل بالإمكان هذا يفعله كل الأخوان أم شخص معين؟ إحنا ما عندنا كهنوت في الإسلام القرآن كلام الرحمن وشفاء للناس وحنا نتعبد الله عز وجل بما شرع لنا ما عندنا زيد ولا عبيد حنا كلنا نتقرب إلى الله عز وجل بالقراءة وعمل هذا العمل ويرجو الله عز وجل أن يشفي الجميع وكل ما كان الإنسان أقرب الله يقول أما يجيب المضطر أنت المضطر ولا أنا راقي يرضي عليك أنت المحتاج المضطر إلى ربك ولا هذا راقي أما يجيب المضطر إذا دعا ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض إله مع الله في رب غير الله. يسأل يقول لماذا لا يطبق حكم القتل للساحر؟ فبالشر كده يطبق قبل الحد بفضل الله عز وجل الساحر الذي سحر زوجي سحر امرأة يجوزها من عند زوجها وما تسمعها الفاحشة قبضنا عليه بفضل الله عز وجل ورحنا إلى بيته وحصلنا نسخة في البرج وحصلنا الثاني حاطة عن الباب يضع عليه وبصير ضربة عنقه في الصلاة وقبلها السوداني قبل سنتين وبفضل الله عز وجل أنا جاي قريب من القريات في قضية سبق قبضناها العام الماضي لشخص مع امرأتين يعملون السحر ومنها امرأة أكرمكم الله تستغل يعني خبيثة يعني تعمل أنها محتسبة في
قصة الأموات، وتضع أكرمكم الله الأعمال في فروج النساء أو في أكفان الموتى، بفضل الله الآن محكوم عليهم بالقتل، تسمعون قريبا إن شاء الله تضرب أعناقهم. في أشخاص الآن بالشرك بفضل الله عز وجل، مثل هذا يجد نفسه الآن في المحكمة العامة، ومثل مجموعة الآن قريبا تسمعون إن شاء الله خبر ضرب أعناقهم إن شاء الله. نسأل الله. ما هو سحر التخيل يا شيخ؟ اختصار شديد الله يكتب لك. سحر التخيل يا أخوان هو أن يخيل إليك بأن هذه القارورة وعليك به. قال بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق. هذا المقام مو مقام العبودة، هذا مكان الضحك والفرقعة. كيف الفرقعة هذه؟ قلت اسمع الله أكبر الله أكبر، انقلب الساحر وضرب الكرسي طاح على الأرض. وتشير شفت كيف؟ ولا الشيطان ولا هو ضرب. فإذا جئت في هذا المكان وأنت محافظ على الأذكار، نصلي الفجر مع جماعة المسلمين، جئت في هذا المكان وقلت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، لا تنطلي عليك سحر التخييف هذا الموضوع. أحسن الله عليك. يقول هل هناك طرق جديدة نستطيع أن يتعاون المواطنين معكم لكشف السحرة وكشف من يبحثون عن عمل السحر؟ ويسأل عن موقع الإنترنت هل يوجد؟ عندنا رقم مفروض لا أرض كل رجال هيئة الأمر معروف أن المراكز الهيئات تستقبل، وعندنا رقم موجود يا أخوان حنا وضعناه بدأناه في الرياض، نستقبل فيه البلاغات ثم نحول على المراكز إذا أمكن، ولو الإنسان يتصل على أي مركز من مراكز الهيئات عندهم تعليمات توجيهات يأخذون المعلومات من كل مركز في المملكة. كل منطقة مناطق المملكة فيها مركز متخصص لمحاربة السحرة في المنطقة، يعني مثلا في جدة مركز، في مكة مركز، في عسير مركز، في مراكز متخصصة لمحاربة السحرة، وفي رقم موحد يعني مركز يعني عندنا رقم ممكن نبلغ عنه، وفي مركز أي في عندي موقع أنا لكنه موقع صغير، وفي موقع للرئاسة العامة لهيئة الأمر بالمعروف ممكن ترسل فيه رسائل جديدة. بعض الأخوان اختصارا يسأل علامات الساحر وكيف تعرف الساحر. وأخ يقول أعرف ساحر 100%، ولكن يخشى أن أبلغ الهيئة فلا أجد يعني تفاعل أو أن الأشخاص غير أقوياء في هذا الجانب. نختم بهذا وفقك الله. أبدا تبلغ وأبرئ ذمتك، وأنا أحولك على واحد من الإخوان موجودين في عسير مكلف على متابعة السحرة والمشعوذين، الشيخ رابط الأسفري، وهو من المكلفين بمتابعة السحرة والمشعوذين في منطقة عسير. مبلغ يا أخي وتراك منطق مطالب، لا يظهر الصورة ولا يؤخذ اسمك ولا يعرف من أن تبلغ عنه، جزاك الله خير. والدولة ببعث تتحرى وتضبط، وإن بغيت تتعاون معهم جزاك الله خير، وإن بغيت تبلغ وتخرج جزاك الله خير. ولكن أنا أقول لك كلمة قبل أن أختم، إذا أردت صلاح ذريتك فعليك بمحاربة الشرك والدعوة للتوحيد. ما في واحد من الجالسين هنا، ما في واحد من الجالسين يقول والله أنا أتمنى أن أخوي سيطيب مني، مو صحيح. بل إن من تمام الإيمان أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. كل واحد منا يتمنى أن ولده سيطيب منه. ولذلك إبراهيم عليه السلام لما هجر الأصنام وهجر الشرك وكسر الأصنام وهجر أرض الشرك وجاء لأبيه يا أبت يا أبت يا أبت إني أخاف أن يمسك عذابا من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنتهي لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما تعبدون من دون الله وأدعو ربي عسى أن لا أوحد ربي عسى أن لا أكون بدعاء ربي شقيا. الله يقول فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكل جعلنا بلا واحد يقول لك يا أخي ما شاء الله والد فلان والله واحد الإمام الحرم والثاني إمام المسجد النبوي والثالث إمام المسجد الأقصى. أنبياء يا جماعة. لما أصلح الله له في ذريته وبارك فيه لأنه حارب الشرك ودعا إلى التوحيد وأبغض المشركين وهجر أهل الشرك. أسأل الله المنان بالجلال والإكرام الذي جمعنا وإياكم في هذا المكان وجمعنا وإياكم في دار كرامة مستقر رحمته، وأن يجزي المثوب لمشايخنا وأحبابنا الذين يجمعون بكم ويشرفون باللقيا بكم. وأسأله جل في علاه أن يحفظ علينا أمننا واستقرارنا وولاة أمورنا وعلماؤنا، وأن يحفظنا وإياكم بحفظه ويخلقنا وإياكم برعايته. والله أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إذا بالتجرد والتوبة